تعالوا نشوف السؤال ده مع بعض كده. 30 years old man presents with fatigue ونايت sweats وpruritus. هنا بدأ ينوه بالكلمة اللي هنجيلها دلوقتي اللي لسه قايلينها في الفيديو اللي فات، وabdominal distension وseveral painless masses around the neck. يعني هو الفرق بين دي وبين الحالة اللي فاتت الكلمة دي pruritus دي تمشي مع ايه الهودجكن ديزيز، لأن وجدوا في الهودجكن ديزيز بيبقى فيه اكسسيف ريليس من الخلايا، بالذات لو في ساعات شويه ايسينوفيلز بتطلع واي جي اي ميدييتد، ساعات بيبقى اكسس ريليس في النهايه من الهستامين في البودي، وده بيعمل برورايتس جامده قوي عند عيانين الهودجكن ديزيز. واللي بيؤكد الحقيقه الدور بتاع الاكسس ريليس اوف هستامين انها بتستجيب لما ندي هستامين ريسبتور بلوكرز زي والسايميتيدين كمان، انتوا عارفين اتش 2 ريسبتور بلوكر بيعالجها، بيحسن حالات البرورايتس بتاع الهودجكن. ف يعني في الاغلب سبب البرورايتس يبقى اكسس ريليس اوف هستامين مع عيانين الهودجكن ليمفوماز. قد يكون بسبب الايسينوفيليا اللي بتبقى معاه، قد يكون بميكانيزم اخر، ولكن الهستامين هو اللي عامل لي البرورايتس فيها. اذا ذكرت مع نيك ماسز بينلس نيك ماسز اراوند ذا نيك، يبقى انا خلاص كده في ملعب الهودجكن ليمفوما. فور ذا باست 2 مانث يعني نفس شبه اللي فاتت بس كلمه برورايتس. الفيزيكال اكزامينيشن لقينا مايلد ويت لوس ومالتيبل enlarged lymph nodes on both sides of the neck without tenderness, typical lymphoma وtypical هودجكن. البلاد تيست ريفيل انيميا هاي ال دي اتش، وده انزيم بيبقى موجود في الوايت بيسيز اللي هي كانت هنا برضو عاليه، بتكتر في الليمفوما ويزيد اللاكتيك دي هيدروجينيز برودكشن. with prominent small lymphocytes. What is the most likely diagnosis؟ هو هنا اشار بكلمه واحده ولكنها تكفي هنا ان احنا نوصل لان نقول دي في الاغلب most likely دي حاله هودجكن ليمفوما. وهودجكن ليمفوما لما بيجي بيقول لي ان هو ممكن في ستيجز للهودجكن ليمفوما دي، في الاغلب يعني دي مش دي في الناحيتين بتاعه النك زي ما احنا شايفين كده، فالستيج بتاعها معديه ستيج 1، يعني في الاغلب دي حاله ستيج 2 هودجكن ليمفوما. وجود البرورايتس كان عامل رئيسي ساعدنا في التشخيص الحقيقه، وادي حاله الهودجكن ليمفوما التقليديه اللي هي بتيجي لو ادي في شيست اكس راي، وادي الليمف نودز الكبيره لو وصلت للشيست نوت، وفي نفس الوقت العينين فاكرينها دي اللي هي الريد ستيرنبرج جاينت سيل بتبقى تيبيكال معاهم. يعني احتمال كبير جدا حاله اخرى تيجي يجيب لك الصوره دي او الصوره دي، او يقول لك كان في ريد ستيرنبرج جاينت سيل، او يقول لك برورايتس مور لايكلي تتلاقى في الهودجكن ولا النون هودجكن. شرحنا مع الهودجكن عشان الاكسس ريليس اوف هستامين اللي بيحصل. هودجكن ليمفوما دي malignant expansion typically برضه of B cells primarily involving lymph nodes. excisional lymph node biopsy هو اللي بيشخصها، بنلاقي كاركترستيك ريد ستيرنبرج giant cells زي الشكل ده، معينتين دي مشهورة جدا عندنا في الطب. This case is at an early stage لأن هي ما خرجتش بره يعني ال two sides of the neck، فكانت stage 2 and can be treated with local radiation. يعني لو هنختار لها علاج هي ما وصلتش اكسترا، غير فاكرين الحالة اللي فاتت في الفيديو اللي فات كان وصلت، او حالة النون هودجكن ليمفوما اللي شرحناها كانت وصلت للليفر، فكانت محتاجة راديو كيموثيرابي. هنا دي لوكال فقط في النك التو سايدز بس لسه لوكال، فلوكال راديشن may be the initial treatment. وساعات لو higher stage disease واحد يقول لي طب لو جه قال لي العيان ده، ما السؤال ده يا جماعه بيتفكك لخمسه سته، يعني زي ما قلت لكم بيجيب لي برورايتس ويقول لي وصلها في ماتشنج، اوصلها بهودجكن مش نون هودجكن. يجيب لي الريد ستيرنبرج جاينت سيل، اوصلها برضو بالهودجكن ليمفوما دي، يعني دي اللي بتفرقها بينها وبين النون هودجكن. يجيب لي ستيج 1 اور 2 ويقول لي محتاجه راديشن بس. يجيب لي حاجه واصله للليفر وهيباتو سبلينوميجالي زي اللي فاتت محتاجه كيموثيرابي. الكيموثيرابي الحقيقه تطور جدا في علاجات الليمفوما، والهاير ستيج ديزيزز يوجوالي تريتد بحاجه اسمها ABVD ثيرابي. هو ده الصيحه العصر في علاج الهودجكن ليمفوما.
ان هو بندي كومباينيشن كيموثيرابي من ادريامايسين اللي هو دوكسيروبيسين والبليومايسين والفينبلاستين والداكاربازين. الاربعه دول مع بعض سواء ادريامايسين بليومايسين فينبلاستين وداكاربازين، كل دول مع بعض كومباينيشن ثيرابي كومبو، يعني اي بي في دي هو ده الاختيار. لو قال لي طب لو الليفر متاخده اختار له انهي علاج وبيحط لي اي بي في دي تريتمنت كومباينيشن كيموثيرابي، هيكون هو افضل حاجه ليها. ولكن طالما هي مرحله لوكال بس في النك، يكفينا ايه الراديشن في هذه المرحله. يبقى الهودجكن ديزيز اللي شفناها كان فيها برورايتس، ولو في سؤال تاني ممكن يذكر لي الريد ستيرنبرج جاينت سيل، وادي صوره الهودجكن متطوره واصله للثوركس واخده الليمف نودز اهي طالعه من الليمف نودز ايه من الثوراسيك كافيتي زي ما شايفين ايه بالمنظر ده. والعلاج يا اما لو محدوده ندي راديشن، لو في سبريد كبير وندي اي بي في دي ثيرابي ادرامايسين بليومايسين فينبلاستين وداكرابازين دول مع بعض. وممكن يقولهم لي بالاسماء الدواء الفلاني بيستخدم في علاج كذا. فلازم نبقى اوير بالليمفوماس، تيجي اسئله كتيره جدا منها الكم معلومه دول يجي لك حواليهم مثلا ممكن 7 8 اسئله في الامتحان واكتر كمان، لانها بتيجي في اطفال وبتيجي في الانكولوجي وبتيجي في الانترنال ميديسين العاديه، في الجلديه تيجي برورايتس مع هودجكن، فبتيجي من كذا زاويه. فتاخدوا بالكم ايه دايما منها ايه حالات ايه الليمفوماس تتذاكر كويس. ودي بس بنلم ايه لما سريعه ايه مع بعض كعاده. نشوف بقى السؤال اللي بعد كده مع بعضينا باذن الله.